هلوز everybody. والله يا رجاله انا لو فضلت اشكركم من هنا للسنه الجايه ما يوفي حقكم على الدعم الاسطوري، بس خلونا نطمع شويه لو سمحتم. معظم الفيديوهات بيتفرج عليها الناس من غير اشتراك، مش هيحصل حاجه يعني لو الملخص عجبك وحابب انك تكمله معانا، انك تشترك وتفعل الجرس والكومنت تحفيزي منك واللايك الجميل دول بيخلي تنفس حماس. لو قلت عليكم يا شباب انا اسف جدا. صلوا على سيدنا ورسولنا وقدوتنا سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. يهجم عليه الزعيم بكره ناريه، بنشوف يوتا وهو طاير في الجو وكرة النار شكلها هتربس في خاده، بيلمعها بطلنا ويقول احيه انا اكلت هوا. طبعا انا كنت اقول انا اكلت حاجه تانية، بس ايه عشان خاطر الناس ما تخشش تغلط فينا في الكومنتات، انا مشيت انا اكلت هوا. قول لي بيخبطها باكورد كده وبيرجع كرة النار تاني على الزعيم، وهو بيعدل نفسه بيقول عظمه على عظمه. انا بقيت الواد الفشيخ اللي مفيش من 200 واتنين، ودلوقتي اقدر اصد الهجمات اللي جايه من بعيد. بتشوف الزعيم وهو بيصرخ زي النسوان الحقوني، بيقف يوتا بكل تناكه بيقول له مالك يا حماده وجعتك حط لزقه. بيشخر له الزعيم يعني معلش يا رجاله انا ما حسيتش او انا ما تخيلتش الصوره الا كده. عدوها بقى ولا انا هطلع ديك امك. وبيستخدم مهاره شكلها قويه، بيقول يوتا في سره انت شغال ترد التعويذه، انت ناوي تهجم عليها بكل قوتك صح؟ ازاي بقى؟ ومره واحده بيطلع ضوء قوي من جيب يوتا وهو ماسك الكوره اللي كان واخدها من الزنزانه اللي فاتت. بيقول هي كوره الموتى بتتفاعل ليه؟ وهو عمال يتفحصها وهي عماله تزيد في نورها. بيكتشف حاجه تقريبا وبيضحك الضحك اللي تعرفنا ان احنا هنشوف عظمه جايه. بتشوف جماعه من الناس بيقتلوا في الوحوش، وبتشوف واحد ماسك رمحه وهو بيهجم على وحش وبيقول له ابلع، وبينفذ هجوم شكله قوي جدا وبيفرتك الهيكل العظمي. وبناخد بالنا من راس الهيكل العظمي اللي عماله تتحرك كده وشكله كده هيرجع تاني للحياه، وفعلا بيقف على رجليه وبيجمع راسه عشان يقف تاني. لول بيركب راسه ولا كأنه بيركب لمبه على ووز. بتشوف الراجل اللي كان بيتخانق مع الهيكل العظمي ده وهو بيقول احيه، وبتشوف اكتر من 100 هيكل عظمي وهم رايحين ناحيه الراجل ده، وشكلهم هينفخوه وهيحطوا اي حاجه هتتبقى من الهيكل العظمي في ودانه. وبيقعد يكلم نفسه انا مهما ضربت فيهم ودشتشت اللي مخلفينهم ما لهمش اي نهايه. بتشوف بقى اعضاء الغاره وهم نازلين قتل في الوحوش، والله الوكيل المهارات شكلها فخم. بتشوف يوتا وهو قاعد يتقاتل مع زعيم البوابه، وبيقوم الزعيم ظرف ضربه ترميه 3 متر كده لورا. بيحاول يوتا يوقف نفسه بسرعه عشان ما يلبسش في الحيط ويتكسر عظم. بيلاقي يوتا هو متضايق وهو بيقول انا شكلي كده مش هقدر افوز على الزعيم ده بتقنيات السيف لوحدها. بيفعل بطلنا مهاره وشكلها هتبقى مهاره دمار يا معلم. بنعرف ان دي مهاره سلبيه من حكيم المعرفه، واسم المهاره التبستر الفوري. وتشوف كده ورا بطلنا روح لحكيم المعرفه وهي متجسد وراه، وبنلاقي الزعيم هو كمان بيستعد انه يهجم على بطلنا. وبيفعل يوتا المهاره بتاعت الاستبصار واللي بيقدر بيها انه يشوف كل هجمات الزعيم اللي المفروض ان هي سريعه جدا بقت بطيئه جدا، وبيقدر يتفاديها بكل سهوله. بيجي بقى شرح ان مهاره التبصر الفوري دي، وبنعرف ان دي مهاره بتديك قدره قراءه المستقبل. وبنلاقي الزعيم اللي عمال يهجم على بطلنا ضربات كتير وبطلنا عمال يتفاداها بكل سهوله، وبيقول في نفسه انا شكلي كده مش هقدر افوز عليه بمهارات حكيم فنون القتال، وحتى مهارات حكيم المعرفه مش هتكون كفايه. وبنشوف بطلنا هو بيصيد على السيف من الضوء وبيدمج مهارات حكيم فنون القتال مع مهارات حكيم المعرفه، وبنشوف شكل هاله قويه جدا بسبب الاندماج ده. ومره واحده بيهجم يوتا على زعيم البوابه اللي بنشوف ان دراعه حته من كليته اتفرتك، وهو بيقول له هي دي بقى قوتي يا حماد. والله يا شباب بامانه ربنا انا شايف ان الرسم بتاع القصه دي متعوب عليه جدا جدا، كفايه اصلا اشكال المهارات. وبتشوف الكوره اللي جوه الزعيم دي وهي بتتكسر، وشكله كده الزعيم ودعنا بسرعه. في حركه سينمائيه كده جميله بنشوف يوتا وهو ورا ظهر الزعيم بعد ما نفذ عليه الهجوم الساحق بتاعه. وبنشوف الموزه الجميله ديت وهي بتبص على بطننا وهي قاعده عماله تفكر وبتقول في نفسها ان في اليابان كلها في 3 بس من غيره حصلوا على فئه الحكيم. وبنعرف بقى ان ال3 دول كلهم متخصصين في الهجمات بعيده المدى، وانهم مغامرين يعتبروا من النوع السحره. بيقف بطلنا بكل تناكه وبيقول دلوقتي ما بقاش غير جنود الهياكل العظميه. بيتفاجئ بطلنا وهو بيشوف هيكل عظمي وهو بيتجمع من التاني، وبنصدم يوتا لما بيشوف جثه الزعيم اللي شكلها كده بتسحب طاقه الحياه من الهياكل اللي موجود. وبناخد بالنا من الكوره اللي كانت مكسوره في صدر الزعيم وهي بتتكون من تاني وشكلها بتتصلح. وبنلاقي الزعيم اللي كان مطحون من شويه قام تاني وبقى زي الحصان، وهو بيقول لبطلنا انت مغامر بضان يالا، بس برضه مش هتقدر تهزمني يا عم. تنيل بس على عين امك، ده هو اصلا قتلك من ضربه واحده. وبيتفاجئ واحد من الغاره وعمال يقول يا دين امي يا جدعان ده امتص جنود الهياكل العظميه ورجع للحياه من تاني. ما نعرفش ايه بقى اللي حصل والدنيا اتقلبت مره واحده والهياكل دلوقتي نازله ذبح في الصيادين. بينادي مساعد القائده سيرينا بيقول لها يلا نهرب دلوقتي من هنا. بنلاحظ ان الوش الجميل الرقيق ده بقى متوتر وخايف وزعلان ومقهور وحزين. ومره واحده بتنزل ايد كده على كتف واحده او واحد ما نعرفش لسه. قول لي العب يا زهر. بطلنا شكله بيتحرش بالقائده بيقول لها ما تقلقيش يا موزه سيب الباقي كله عليا،
ومستعد بطلنا للجوله الثانيه مع الزعيم. بيقول يوتا ان في الوقت ده الجوهره اللي معايا قالت لي حاجه، وناخد بالنا وهو بيضحك وبيكمل كلامه، واحنا بنشوف الزعيم والجوهره اللي بصدره رجعت تاني زي الاول وسليم. نعرف ان جوهره الموتى الاحياء ليها قدره على انها تكشف نقاط ضعف العدو، ده بيكون بناء على قوه الملكه السحريه. وباين على وش بطلنا انه بيجهز لحاجه، وبيقول في نفسه الان، وبيقف يوتا وبيصرخ وبيقول للجميع حطوا لي قوتكم. وبنشوف هاله قويه جدا بتتجمع على ايده. اللي طلع بيكتف الهياكل العظميه، وبيقول له الزعيم بكل غضب انت بتعمل ايه يا ابنكم شكاير الرز؟ يرد صاحبنا يوتا عليه بكل برود انا كلبشت كل الهياكل، وانت دلوقتي مش هتقدر ترجع للحياه تاني من غير قوه اتباعك. وبيجهز يوتا لهجوم اسطوري ذهبي عباره عن سهم وسيوف وخناجر وسكاكين ومطاوي من الضوء. وبيقول للزعيم انت هتتفشخ علشان تتعلم انك ما تقللش تاني من قوه البشر. بنلاقي الهياكل كلهم مربوطين بمهاره بطلنا، واللي بنعرف ان المهاره دي من مهارات حكيم المعرفه، ودي مهاره بتحدي الهدف وتعتبر مهاره من الرتبه اس، وهي مهاره جماعيه بتحدي اهداف كتيره مره واحده. وبيستخدم يوتا مهاره 1000 شفره، واللي بنشوف المهاره المرعبه دي وهي بتنزل على ارض المعركه بتفرتكه عامله زي المطر، بتقوم نازله على الهيكل كان بيتخانق مع الواد البيضان بتفرتك امه. وبيكون متفاجئ جدا ومصدوم جدا من قوه بطلنا، وبيقول احيا يا جدعان على ام القوه دي. وهو بيبص على الزعيم اللي عمال يتفشخ من هجمات صاحبنا يوتا، وبيقول في نفسه معقول الخنزير ده استيقظ؟ ونشوف بقى نجم السهره ونجم الشباك الاول بطلنا واقف بكل شموخ وتناكه وسط اعضاء الغاره، وبتيجي رساله كبيره بالبط العريض تم فشخ الزعيم. وبيجي رساله من النظام الاسم يوتا، الفئه حكيم، الصحه 1200 من المستوى بي، القوه السحريه 4200 من الفئه اس، المهاره الخاصه الوريث. في مهارتين مفتوحين، حكيم فنون القتال المستوى 1 وحكيم المعرفه المستوى 1. بتشوف اعضاء الفريق اللي مش مصدقين نفسهم انهم قالوا الغاره، وبيقعدوا يفرحوا ويهللوا ويزغرطوا ويفضلوا يشيلوا بطلنا ويرفعوهم ومبسوطين بيه. بيحس بطلنا بكميه خباثه وقالة شؤم، وبيظهر وراه اعضاء الغاره وشكلهم فعلا بيخططوا يغدروا بصاحبنا. بيلف صاحبنا وشه وهو باين عليه التوتر والقلق، بيتفاجئ من الكل اللي عمال يضحك في وشه ومبينين انهم فرحانين بيه. بتشوف الواد البيضان ده ويبص على حاجه وتقريبا كده في مصيبه احيه. بتشوف الزعيم هو لسه عايش ما ماتش، وبيحاول يمد ايده وشكل ناوي يعمل مصيبه. بينادي الواد البيضان ده على بطلنا عشان يحذره، وفي ثانيه لثانيه بيختفي يوتا من ارض المعركه، وبيظهر تاني في مكان كله اخضر في اخضر. وبيتفاجئ وبيقول انا فين يا جدعان انا فين؟ نلمح حاجه سودا بتتحرك تجذب انتباه بطلنا. بيتفاجئ بطلنا من الظل اللي قدامه. ديم ايه الرعب ده؟ اقسم بالله رعب انا مش عارف اوصفه يا جدعان، فاسرعوا بخيالكم انتوا بقى. بيترعب يوتا من المنظر اللي انا شايفه ده، بيقول يا دين اهلي هو ده وحش ولا ايه؟ لا يا معلم انت ايه المصيبه تغطيها بس؟ ما اكيد وحش وشكل ميتين امه مرعب كمان. بيجهز بطلنا بعد ما الوحش ده خد باله منه، بيفضل يجي البطلنا تحذيرات. بتشوف يا جدعان الوحش المرعب ده هو شكله هيفشخ بطلنا، ومره واحده بيحصل هجوم، وبناخد بالنا من الهجوم اللي بيفلق بطلنا نصين. وطبعا ده كان غير حقيقي لان بطلنا بيكون مفعل مهاره التبصر الفوري، زي ما عرفنا انها بتخليه يشوف المستقبل. بيتفادى الهجوم بصعوبه جدا، وبيبص هو مرعوب على الشجره اللي اتفرتكت من الهجوم. بيكمل كلامه ان لولا مهاره التبصر دي كان زمانه ميت. وبيبص على الوحش المرعب وبيقول قدره صح جدا، وكمان انا ما سمعتش حتى عنه اشاعات قبل كده عن الوحش ده عن الانترنت. وبيضحك بطلنا مره واحده ضحكه شريره كده وبيقول ادي يا جدي ده الوحش ده مثير للاهتمام. بيجي له اشعار من النظام ان حكيم فنون القتال معجب جدا بشجاعته، وبيسال بطلنا هو ده معناه ايه. وبتشوف بطلنا والوحش هم واقفين قصاد بعض وشكلنا هنشوف معركه دمويه. وبيجهز الوحش للهجوم، وبطلنا بيبص له بصه كلها حماس بيقول له تعالى يا حماده. لول بيظهر وحش عملاق جدا ورا وحش الظل ده. يا ليل وات ايه ده يا جدعان؟ ده كل ده كان وحش الظل هم المام. بيتصدم صاحبنا من المنظر ده. ديم وبيظهر دل تحت بطلنا الوحش شكله اكبر اصلا من الوحش اللي قتل الظل ده. بنلاقي بطلنا اللي بيرفع راسه وبينصدم من اللي شايفه، وبوم بيحصل انفجار في المكان، والتراب بيعبي الدنيا كلها. وبيسأل صاحبنا اللي متفاجئ من اللي حصل هو كمان هو في ايه اللي جرى. ديم يا جدعان ايه ده؟ في ايه؟ الوحوش عماله تعلي على بعضها. بنشوف الوحش العملاق اللي كان واكل وحش الظل وهو مفعوص تحت رجل وحش تاني. ليه ظهر قدام بطلنا تنين كبير قوي قوي قوي. بيبص بطلنا وهو مصدوم من ضخامه التنين، وبيقول يا ديك اهلي هو انا بالنسبه له اكني مش موجود، هو الكائن ده شايفني اصلا ولا شايفني نمله ماشيه على جنب الطريق ولا ايه؟ ومره واحده بيمسك بطلنا راسه من الصداع، بيسمع صوت في دماغه انه مش وقته لسه بدري عليه. بيتفاجئ بطلنا من اللي بيكلمه ده. بيقوم بطلنا مفزوع وبيلاقيه انه بقى في شقته، شكله كده كان نايم وكان ناسي يغطيها. بيقوم ماسك راسه وبيقول يا ديك امي على الصداع، وانا كنت بحلم ولا ايه؟ ويفتكر البوس اللي كان بيقاتله ويقول انا فاكر اني كنت بقاتل الشخص الغامض ده. بناخد بالنا من الجرح اللي في وشه وهو عمال ينزف، وبيلاقي ايده بترتراش، وبيحط ايده على الجرح وبيلاقي ايده بقى عليها دم مكان الجرح. بيقول جسمي كله فاكر كل ده، اكيد كل اللي حصل ده كان حقيقي. وبيتحمس وبيقول ان شاء الله اقدر افوز عليه في يوم من الايام. طبعا قصده هنا على التنين اللي شافه قبل ما يقوم من خبط اخته على الباب، وبتساله انت صحيت يا اسطى ولا ايه؟ بيقول لها في حاجه يا مزه. بتفتح الباب اخته. والله يا رجاله تستحق بطله القصه. بتقول
بتقول له مالك ياض يا عيل انت لسه مفوتش ولا ايه؟ بتقول له يلا انجز جهزت لك الفطار. بتشوفه هي عامله وليمه ومليانه الطبليه على اكل اشكال والوان، وبتقول له تدا. بقول لها جرى يا بنت المفتريه ليه الاكل ده كله؟ بتقول له حبيت اعمل الصح معاك لانك جبت فلوس كتير جدا ودي اول مره تعملها، عشان كده قلت اخربها وننبسط. بيفتكر بقى بطلنا كل اللي مر بيه، وان اخته هي اللي كانت حافز عشان قوته تتسيطر. بيبص على صوره ابوه وامه وبيقول لو كنت استسلمت وانا بقتل الزعيم ده كان زمان اختي لابسه عليا اسود وشغاله تصوت. بعد ما بيمسحوا كل الاطباق من الاكل بتقول له ان في حاجه عايزه اديها لك، وبنلاقيها ماسكه ورقه كده في ايديها وبتقول له دي عشان بدايتك الجديد. بنتنقل بقى لمكان الاختبارات، والمكان ده اسمه برج البدايات. بتشوف بطلنا يوتا واقف قدام البرج وهو بيقول انا مش مصدق اني جيت هنا تاني، وده المكان اللي بيتم فيه اختبار كفاءه المغامرين والمعروف كمان باسم التجربه. تشوف بقى مجموعه من الناس وهي بتقتل مجموعه من الجوبلين. بنعرف ان ده مكان اختبار لقياس قوه المغامر، وان على حسب النتيجه اللي بتجيبها من الاختبار ده تقدر تحصل على وظيفه في النقابه. نعرف بقى ان برضه ده مكان مثالي للنقابات الكبيره عشان بيبعتوا ناس تبع النقابه يستكشفوا مغامرين جداد يكون عندهم مواهب يقدروا يساهموا ويخلوا النقابه تفوز في الغرض. وبتشوف مجموعه من المغامرين مع بعض بيتكلموا، وبيسال واحد مستكشفين واحد جنبه المغامرين المتقدمين السنه دي دول انت ايه رايك فيهم؟ يرد عليه بكل برود بصراحه انا شايف كلهم ضعاف ما لهمش ريحه اللازم. وبنشوف اتنين هما بيهجموا على بطلنا يوتا، ونشوف بطلنا وهو بيتفادى هجوم من واحد عمال يقول له ما تتنكش علينا يا ابن الورم، ما تفتكرش نفسك قوي فشخ يعني. والتاني اللي بيهجم عليه برجليه بس كلهم بيستخدموا المهارات، وبيصد بطلنا الضربه بايده. بتشوف الراجل اللي كان بيضربه بالرجل ده وهو مصدوم ان هو قدر يوقف الهجوم ده بايديه. وبتشوف بطلنا اللي على وشه ملامح البرود وشكله كده هيمسك رجليه ويفتح له الحوض، وبوم يقوم ماسكه بطلنا ومشقلبه على بوزه. وبتشوف التاني اللي كان بيهجم على بطلنا وهو مرعوب اصلا وخايف يخش عليه لا يتكسر هو كمان. وبطلنا اللي عمال يطلع هاله ذهبيه قويه جدا من حواليه، والواد بيكون مرعوب يا ولدان. بيقول ايه الضغط ده؟ انا حاسس وانا واقف قدام الواد ده ان انا اكني واقف قدام وحش بالظبط. وبتشوف بطلنا اللي واقف ومطلع هاله كلها رعب وكلها فخامه، والواد اللي كان واقف بيتكلم قدامه ده بيقع من الرعب. وبقول له بطلنا ها هتقوم تكمل يا حماده؟ والواد بياخد ايده في ديله في اسنانه وبيجري. يكون في واحد واقف فوق من المستكشفين دول قاعد شايف كل اللي حصل، وبيقول واو الواد ده مثير جدا للاهتمام. بيقول على كده بقى الاشاعات عن مواجهه واحد لوحده الغاره كانت صح، وبتلمع عين المستكشف ده بالطاقه الذهبيه اللي طالعه من بطننا. بيقول ان قوته السحريه قويه برضه بس لسه عيل صغير ومحتاج شويه تدريب، ومع التدريب هيبقى جبار يا عبد الستار. وبيظهر لنا بقى المستكشف ده وقاعد عمال يضحك وبيقول انا عايز الواد ده. وبتشوف واحد بيسحب بايده علشان يلفت انتباه الجميع، وبيطلع واحد من المشرفين ويقول لهم خلص الوقت ويلا جهزوا نفسكم واستعدوا. بيقول لهم اسمعوا مش معنى ان ده اختبار يعني الدنيا هتبقى امان وبيس، ولو عايزين تثبتوا نفسكم وقيمتكم خلصوا الاختبار دي وكأن حياتكم معتمده عليها وواقفه عليه. واول ما بيقول الاختبارات بدات بنشوف الكل طالع يجري ناحيه الاختبار، ونشوف المستكشف ده او صاحب النقابه ده وهو مركز مع بطلنا وبيقول له يلا بقى ورينا قوتك. ندخل بقى الطابق الاول من الاختبارات، وبنشوف المغامرين هم قاعدين بيقتلوا في الوحوش شبه الفيران. وبنشوف واحد من المغامرين وهو بيستخدم الكره الناريه وبتلبس في وش واحد احيي ده الوحش ولا حصل له اي حاجه وشكله اتعصب. وبنشوف المغامر اللي كان بيضرب بالكره الناريه دي وهو طالع يجري، والوحش طالع يجري وراه بشومه وحالف لا يفلقوا نصين. وواحد تاني من المغامرين عاوز يناول الوحش بالبوكس. يا جدعان شكل المغامرين دول داخلين اختبار فاكرينه لعبه. بيقوم ظرف الوحش خربوش في صدره بيقوم مطيره 3 متر من قدام. وبنشوف الوحش ده وبيطلع حاله قويه من حواليه. بنعرف بقى ان الاختبار ده بيعتمد على النقاط، والنقاط دي بتقدر تجيبها عن طريق هزيمتك للوحوش او انك تخلص الاهداف الموجوده في الزنزانه. وبتشوف المغامر وهو مرعوب وظاهر على دماغه من فوق رقم 3. بيقول لي على الوضع ده انا مش هقدر اجمع النقاط كفايه علشان اقدر اعدي الاختبار ده. وبتشوف بطلنا يوتا واحد كمان لابس درع ازرق وهم شغالين قتل في الوحوش الله ينور. وبيقول الواد ابو درع ازرق وبيبص على بطلنا اكيد ده الشخص اللي بيقولوا اللي بيلقبوه بالحكيم عديم القوه السحريه. وبنشوف بطلنا اللي نازل قتل في الوحوش وبيظهر فوق دماغ بطلنا 1000 نقطه. وبيبص له الواد ابو درع ازرق وبيقول انا ما ينفعش اخسر انا كمان هنا. وبيشتغلوا هما الاثنين قتل في الوحوش. نعرف بقى ان ابو درع جايب 1100 نقطه وان بطلنا جايب 1000 نقطه، وشكل الاثنين داخلين كده سباق تجميع النقاط. وبيتنقلوا للطابق الخامس من الاختبار. الاختبار ده بيكون عباره عن فخاخ. وبتشوف ابو درع ازرق وبيقول الفخاخ هنا واضحه جدا، بما ان احصائيات رشاقتي عاليه جدا فانا اقدر اتجنب الاختبار ده بسهوله. وبيكمل كلامه بيقول حتى لو ما ظبطتش واتصبت هيكون مجرد خدش بسيط. وبيقول لنفسه ما حدش تاين باحصائيات. ودلوقتي هوريك سرعه كميش. بيقول له بطلنا مستحيل مش تقدر تعدي الفخ ده يا حماد. بيزعق له ابو درع ازرق انت بتقول يا معلم انت عاوز نهرب ولا ايه؟ بيرد بطلنا بكل هدوء ايوه بالظبط كده احنا لازم ناخد ديننا في السنه وناخدها جري يا معلم. بيقول له ابو درع ازرق تصدق يالا انت عيل فاشل وخيبت املي فيك وانا كنت فاكرك شخص مميز عشان كنت قادر تنافسني. بيقول له بما ان انت عيل جبان وعيل توتو كده فاركن على جنب يا معلم واتفرج عليا. بيمسكوا بطلنا من دراعه عشان خايف عليه. بيزعل لبطلنا بيقول له سيب دراعي متحرش يا ابن الكلب. بيقول له بطلنا اتحرش بمين يا معفن انت بص قدامك يا حماده كده. وبنعرف بقى ان الاسهم دي عباره عن اسهم مسممه يعني من الاخر حتى لو اتخدشت خدش بسيط هتكون ميت. فهمت بقى حماده؟ بيكمل بطلنا كلامه بيقول له احيانا الهروب ده بيكون افضل خيار. وبيشاور بطلنا الحاجه كده في السقف وبيقول له لو
انت بصيت هناك كده ممكن تلاقي طريق جديد قدامك وبيطلع سهم صغير من الضوء، وبتشوف ابو درع ازرق اللي هو اصلا متفاجئ من اللي بيعمله بطلنا ومن مهاراته، وبيرمي بطلنا السهم ده وبوم بيقوم لابس في حاجه في الحيطه وبيفتح جدار في الجنب كده، وده بيكون طريق الامان. بيقول له بطلنا وبيضحك فهمت بقى حماده. بيبان على ابو درع ازرق الغضب وكانه حاسس انه قد ايه انه كان فاشل، وبياخدوه الاتنين جري داخل الممر. بيقول ابو درع ازرق مستحيل الهرب ده يكون حل للاختبار، وبنشوف الراجل المستكشف وبيبص على بطلنا وابو درع ازرق من خلال الشاشات بتاعه الاختبار، وبنشوف واحد تاني ماسك التابلت بتاع الثانويه العايمه، وبيقول باين كده ان في مرشحين وصلوا بالفعل لطوابق عاليه. وبنلاحظ ان في اتنين بيتكلموا مع بعض، واحد منهم بيقول انا كنت متوقع كده من كام ايشو، هو قصده هنا على الواد ابو درع ازرق، والتاني ده هو يوتا كريش. بيرد عليه ابو نضاره بس ازاي ده وصل لحد هنا. نلمح كده المستكشف اللي كان مهتم اصلا بيوتا وبيسمع كلام المستكشفين وبيضحك، وبنتنقل للطابق السابع، والطابق ده عباره عن مكان كله تشويش. وبنشوف بطلنا هو ابو درع ازرق قاعدين بيتمشوا في المكان، وبيقول له بطلنا يوتا على يبدو كده ان احنا بس الاتنين وصلنا لحد هنا، وبيبان على الواد اللي هو لابس ازرق ده ان هو تعبان. وبيساله بطلنا هو انت مالك يا حماده كده باين عليك انك تعبان؟ بيقول له لا انا مش باين عليا ان انا تعبان، انا تعبان فعلا لان مريت بطريقه تدريب مختلفه عنك. بيرد عليه بطلنا بكل بضان وبيقول له انا كمان اتدربت في النقابه السوداء. ومره واحده الاثنين بيتفاجئوا لما بيسمعوا صوت عالي جدا، وبياخدوها الاثنين جري على مكان الصوت، وبنشوف عيله صغيره بتجري وبيجري وراها دب كبير وعماله تقول لهم انقذوني. بنشوف ابو درع ازرق بيقول انا مش هقدر الحقها ومش هقدر اوصل لها في الوقت المناسب. بيكمل كلامه ويقول مفيش قدامي خيار غير ان انا استخدمها، وبيطلع السيف بتاعه اللي بيشع بعاله زرقاء، وبيستخدم مهاره اسمها قسم الفارس المقدس، ودي مهاره نادره جدا من الدرجه اس. وبنعرف ان المهاره دي بتزود جميع احصائياته بشكل كبير جدا، بس عيبها انه بعد فتره زمنيه معينه المستخدم ده ما بيكونش قادر ان هو يتحرك. وبنشوفه بدرع ازرق وحواليه عاله زرقاء ضخمه، بيصرخ عليه بطلنا بيقول له استنى لان في حاجه كده شكلها مش طبيعي. وبنشوفه بدرع ازرق وهو وصل اصلا للدب ونفذ عليه الهجوم بتاعه، وبكده يكون قدر ابو درع ازرق ينقذ البت الصغيره في اخر ثانيه. ونشوف الدب اللي مقسوم نصين، وبتنط البت الصغيره دي في حضن ابو درع ازرق وعماله تشكره، بيقول لها ما تقلقيش كل شيء هيبقى تمام تمام. اوف ديم. وبتشوف بقى البت ايه ده يا جدعان، ايه ده ايه الرعب اللي في المنهاو دي. بتشوف بقى البت الصغيره اللي وشها بيقطع الخميره من البيت، وخضتني اقسم بالله انا اتخضيت، وشكل امها يرعب اصلا. وبياخد بطلنا باله منها بسرعه جدا، وبيستدعى السهم الضوء عشان يلحق ينقذ ابو درع ازرق، وبيرمي السهم ده بسرعه جدا، وبنشوف السهم ده طاير وبيحلق في سماء الحريه، وبوم بيلزق في نافوخ البت الصغيره، وبنصدم ابو درع ازرق من اللي حصل للبنت. لو وصلت لحد هنا يا صديقي يبقى انت باشا مصر وعم الكوكب، وارفع اللايك بقى لو نسيت، واشترك لو انت مش مشترك، وشارك الفيديو مع الشله وشله الشله لو حابب دعم اخوك. يلا اشوفكم في ملخص جديد، مع السلامه.